سيدنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحد l'immeuble فيه جوج ديال الطوابق، فيه شقة فقط بكل طابق، ثلاثة ديال الشقق في المجموع. déjà تباعوا فيهم deux appartements، و l'appartement الوحيدة اللي مازال متوفرة في هاد l'immeuble هي اللي غادي نشوفو ان شاء الله اليوم. في l'entrée ديال l'immeuble، porte blindée، détecteur de mouvement de l'éclairage في الدروج، passe-main ديال l'inox، دريجات ديال الرخام. l'appartement اللي غادي نشوفو اليوم المساحة ديالها 100 متر، ثلاثة ديال الغرف، salon، cuisine وجوج ديال الحمامات، زائد هاد ال séjour اللي جا في الوسط ديال الشقه. اول حاجة كنلقاوها وحنا داخلين على اليمين ديالنا هو الحمام الرئيسي. حمام كبير واخد الحق ديالو من المساحة ديال الشقة بهاد الزليج ديال l'Espagne 120 على 60. vasque، مراية LED في l'équipement ديال هاد la salle de bain. عندنا هاد séparation بزاج coulissant ما بين تواليت وما بين الدوش، وعندنا هاد la niche باللون الاسود اللي عطات حتى هي اضافه للجماليه ديال الحمام. مساحة ديال l'appartement 100 متر، موقع التواجد ديالها centre-ville ديال مدينة بوزنيق، حي الورود. الثمن ديال هاد l'appartement ديال 100 متر كتبقى في 8200 درهم المتر، ثمن قابل للتفاوض، négociation في le prix كتبقى مع المقاول. والناس اللي intéressés بهاد l'appartement بغاو يزوروها في عين المكان تواصلوا معنا، نعطيهم ان شاء الله رقم المقاول للزيارة ديال الشقة في عين المكان. حدا الحمام الرئيسي كنلقاو la chambre parentale. chambre parentale حتى هي بحمام ديالها، فيها بلاكار وفيها balcon. des appartements اللي جاو في centre-ville ديال مدينة بوزنيق، في واحد من الاحياء الغنية على التاريخ مدينة بوزنيقه اللي هو حي الورود. la façade ديال l'appartement كتشوف الجهة ديال بن سليمان، من اكثر الواجهات اللي مشمشين في الشقق اللي كيتواجدوا بمدينة بوزنيقه. chambre parentale واخده الحق ديالها من المساحة ديال الشقة، aluminium confort باش مخدومين هاد الشقق، جبس faux plafond simple في l'appartement كامل، بلاكار بهاد la gamme في la chambre parentale. نمشيو ان شاء الله دائما بالترتيب. شوفوا الفصاله ديال هاد الشقة ديال 100 متر، جمالية الابواب ديال الشعين، كنت عندنا l'installation ديال la clim في l'appartement كامل. الغرفة الثانية هي غرفة ديال الوليدات، جات ما بين la chambre parentale وما بين الصالون. الارضية ديالها حتى هي بزليج faux parquet. déjà تباعت l'appartement اللي في الطابق الارضي في هاد l'immeuble، تباعت deuxième étage. هاد l'appartement راه مازال متوفرة في ال premier étage ديال 100 متر. رجعنا لوسط الشقة لهاد ال séjour، فيه des niches، ثلاثة ديال les niches، وعندنا فيه هاد l'habillage في ال meuble TV. voilà الصالون. الصالون كيف ما كنشوفوه جا مستقل على les pièces ديال l'appartement كاملين. ارضية مخدومة بهاد الزليج 60 على 60 brillant. عندنا فيه حتى هو هاد l'habillage في ال meuble TV. la cuisine جات حدا الصالون، cuisine اللي مخدومة double حتى ال faux plafond ديال الكبس، deux panneaux ديال MDF اللي عطاونا cuisine بهاد la gamme مع الرخام ديال الجالاكسي وزليج ديال l'Espagne 120 على 60، زليج poli. multijour و les encastrés في الرخام. وعندنا بلاصة ال machine à laver و lave-vaisselle، l'installation ديالهم بجوج. بلاصة الثلاجة من طبيعة الحال. هنا كنلقاو ال vidéophone في la cuisine. ثالث غرفة هي اللي جات على l'entrée ديال l'appartement مباشرة على اليسار. ثلاثة ديال الغرف في هاد l'appartement ديال 100 متر. الارضية ديالهم كلهم مخدومة بزليج faux parquet. 100 متر، premier étage، centre-ville ديال مدينة بوزنيقه. الثمن ديال 8200 درهم للمتر، ça veut dire 82 مليون، négociable. شكرا جزيلا على المشاهده، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.